الناس اللي بتتكلم عليا تقول ان انا قليل ادب وبلطجي ومشاغب، لا انا خلاص مش ما فيش النقطه دي خالص. انا والدتي والدي عرفوا يربوني، الحمد لله، وعرفوا يربوني يعني، وانا مش بلطجي ولا انا ولا انا. لا ما حدش يقدر يقول عليك لا هو في ناس بتطلع تقول كده ان انا مشاغب وانا بضرب لعيبه في الملعب مش عارف ايه. لا انا الحمد لله والدي ووالدتي عرفوا يربوني احسن تربيه الحمد لله. وانا أنا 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 مش عارف. أنا كنت بنت. مفيش حد يا كابتن بيلعب كوره في مصر مش متابع السوشيال ميديا. طبعا. اللي بيطلع يا كابتن يقول لك انا لا انا ما بفتحش ومش ما بفتحش، احنا كنا بنتابع السوشيال ميديا، مفيش حد ما بيتابعش. حياة بنتي كمان مره انا ولا عندي سوشيال ميديا ولا عندي اي حاجه ولا عندي انستجرام، انا اللي ماسك لي الانستجرام بتاعي واحد، غير كده انا ما عنديش الا واتساب بس. اللي يقول واللي يتكلم. الناس يا كابتن بتستخدم السوشيال ميديا السوشيال ميديا عندنا بشكل مش كويس يا كابتن، والله دي حقيقه. الناس بتطلع تتكلم على لعيبه، في لعيبه هتستحمل ان يبقى في ضغط عليها، في لعيبه تانية يا كابتن انا بشوفها والله بتصعب عليا. هو الواحد المفروض يعني خلاص تعودنا على كده، احنا في مصر اكيد يعني، فلازم تتقبل اي حاجه. وانا مش قصدي ان احنا في مصر يعني ان حاجه وحشه، لا خالص. ما تنتقدش حد، انتقد اللي يقول اي حاجه يقول حاجه، وفي يوم من الايام ان شاء الله الواحد هيطلع يقول الحقيقه برضه، بس مش وقتها خالص. انا دلوقتي مركز مع النادي الاهلي، مركز مع جمهور النادي الاهلي، مركز مع النادي الاهلي، ومركز في تمريني ومركز في ماتشاتي، ومركز برضه مع جمهور النادي الاهلي. انت بتقول انا يا جماعه، انت في اللقاء بتقول انا مش عايز اقول مبروك لان احنا متعودين على ان احنا نقول مبروك على طول. فعفيفي كان موجود في الاستوديو، فقال انا عايز اعرف هو امام لحق يتعلم امتى، فكابتن سيد قال له ادينا له كورسات مكثفه. ايوه يا كابتن، خدت كورسات مكثفه في الأهلي. مين ادالك كورسات مكثفه؟ لا اللعيبه كلها كله اتعود على كده قبل ما بخش النادي الاهلي اتعود على البطولات. بس طبعا بشكر الاول ربنا على المكسب الكبير ده، بشكر اللعيبه طبعا، اللعيبه رجاله، وبشكر مجلس الاداره والرئيس طبعا، الناس دول بيتعبوا معانا. طبعا انت شايف لاخر دقيقه احنا بنلعب لاخر دقيقه، نادي الزمالك دايما بيلعب على بطولات. الحقيقه بتزعل، انا عايز اقول لك، بس الحقيقه بتزعل، بس انا راجل كده، انا راجل صريح، انا اللي يزعل يزعل، بس انا راجل صريح اللي في قلبي على لساني.